هلو حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ شوفوا تمام. اليوم زعلانة علي طبعا. شوفوا شنو جبت لها، انكم تعرفون شنو بالكرتون. هسه اجيت لها. بعد الزعلانة جبت لك حبيبي، جبت لك هذا الكرتون، جبته لك. هاك تدللين والله. اهم شيء ما تزعلين، اهم شيء ما تزعلين علي. بالك. ترى باع اذا بي شيء يعني صدق اسوي لك مشكلة. لا حبيبتي والله اكو شيء هذا يخصك انت. صح انقطع هو 3 ايام من عندنا حبيبتي. شنو هو الانقطاع؟ كل شيء ما مقطوع عندنا. لا جبته حبيبتي، انت مو زدنا عليه. افتحي الكرتون حبيبتي. دبا لا لا ماكو شيء ماكو شيء. افتحي الكرتون يلا. جاب دجاج؟ دجاج ايش؟ كتاكيت؟ لا والله كتاكيت غير ينوصن اذا هاي. فتحي فتحي. جايب. فتحي. دورك دورك. غمض غمض. لا ما غمض. لا لا ما غمض. خلطتنا ايش بيك خلطتنا؟ وصلت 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 وصلت. قلت ما اصعد، بقيت يم امك. جبت لك اياها حبيبتي. القران انت مصاب والله العظيم. حتى يلا حتى من تفتحين البث النوبة بالتيك توك تخلين خلطه نايه. جيب. هاي جبت لك خلطه نايه حبيبتي تدللين. يلا هاي حبايبي همينه وصلت خلطه نايه، هاي قدامكم شوفوا، هاي وصلت خلطه نايه. يلا انتم همينه اذا تريدون توصون من عندها وصلت. اموت. يلا. اموت اموت بيها اموت. يلا تدللون تدللين حبيبتي. ايش عندي غيرك انا يا طمير؟ شنو عندي غيرك؟ عندي غير صابوني. لا لا اي اي اي. لحظة لا. لو غير يلا. غير لون جايبين لي هالمرة. بلكي غير لون. ايه برتقال. صدق؟ والله. يلا تدللين حبيبتي. إيه. يلا حبايبي طلبوا من عندها. هاي الخلطة وصلت. هاي. خلطة نايا وصلت. لحجوا. لحجوا لحجوا لحقوا طلبوا من عندها. يابا والله. يلا شفت حتى توصل سألوني، لكم. شفتوا حتى مثلا من اطلع البرامج مرات ما يكون اكو فلتر، والله كله من وراها. ايه. والله العظيم. هاي خلطة نايا شوفوا. والله صار لي شقد عليها. صار انتم متابعينا وشايفين ايش قد صارنا نستخدمها. نستخدمها. كلش اثق بيها وكلش يعني أحبها. زينة للنمش للكلف، تتصفي الوجه، تبيض الوجه. تسوي لمعة هنا. إيه. تخبل تخبل. ما تشوفون طميره حلوة؟ اي شوفوا. والله صدق. شوفوا طميرة مخليتني حلوة. انسى شيء اسمه كريم اساس انساه. حبيبتي حبيبتي انا اهم شيء ما تزعلين علي. والله ما تشوفون اطلع هسه هيجي. شنو تخابرين امك تقولي لها تقولي لها حسين وين جاب لي اياها؟ لان انا كل شيء ولا تزعلين انت وامك طميره. حبايبي خل اسولف لكم شغله، تمار اليوم طبخت لنا مقلوبة. اسكت طيب. مقلوبة بس ما اقول لكم الدهن ايش قد لا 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 طلع حبه والله بحبة. العظيم بس الدهن. ناسي الملح. حبايب فدوه ترجاكم الله يخليكم. بس ما اعرف. والله ما ابي شيء تتبطل هدينا على هدينا. نعمة الله تخاف. ها حبايبي الله يخليكم فدوه راحتكم. اي واحد يطبخ قيمة يسوي ثواب قيمة لا انساني. اخوكم متضرر، اخوكم طاب بدون اكل. اي والله اي واحد يسوي قيمة يذكرني بيها فدوه راحتكم. انا اجي وياك بالسيارة تجيبها. شوف هسه ضمت المقلوبة، اكلت نص جدر مقلوبة. ها واكلت هذا البسكت واكلت الشبس واكلت التمر هند، وهسه سوت شاي وكعك. هسه الساعة 5:50 ويمه تريد ليش ما نجيب قهوة قمر وننزل؟ فلوس ماكو، خلصن فلوسي خلصن فلوسي العقولي.